باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة من برنامجكم النور الحقيقي. سؤال: لا يوجد أي كائن غير الله وحده غير محدود، فهل السيد المسيح غير محدود؟ ولماذا يوجد أكثر من دين إذا كان الله واحد؟ طبعا الله وحده غير محدود، والمسيح هو الله، يبقى المسيح غير محدود. بدليل مثلا لما يقول ايه: حيثما اجتمع 2 أو 3 باسمي فهناك أكون في وسطهم. طب احنا دلوقتي مجتمعين 3 باسمه، هيبقى في وسطنا. طب وفي الشارع اللي جنبنا وفي البلد اللي جنبنا في آخر الدنيا ناس بتصلي باسمه، يبقى في وسطهم. ازاي يكون هنا وهنا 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 إلا إذا كان هو غير محدود؟ ولما يقول قبل أن يكون إبراهيم أنا كائن، يعني قبل ما يتولد من العذراء هو موجود، يبقى هو غير محدود وليس له بداية، وإثباتات كثيرة. أما حكاية الله واحد، طبعا الله واحد. طب ليه في ديانات كثيرة؟ عشان كده كل إنسان مولود في ديانة ما عليه أن يدرس بروح محايدة عشان يعرف ما هو الدين الحق اللي هو يمشي فيه. ما يبقاش أنا مسيحي لأن أنا ورثتها من أبوي وأمي، لازم أنا مسؤول عن مستقبلي الأبدي. أدرس المسيحية كويس وأشوف لو فيها عيوب وأخطاء بلاش منها، وأشوف غيرها، لأن فعلا طالما إله واحد يبقى يجب أن يكون هناك فكر واحد وديانة واحد. سؤال: هل تأخير الله في تحقيق وعوده في الكتاب المقدس أو في حياتنا بيكون جزء من الخطة، ولا يمكن بسبب الإنسان؟ وقال: هل ممكن الله يغير خطته بسبب الإنسان؟ هو احنا ما نقدرش نقول في تأخير عند الله، لكن لكل شيء تحت السماء وقت. قد يكون أنا أظن أنه تأخير، لكن الله عارف الميعاد المضبوط. فإحنا بنسلم حياتنا بين يدي الله ونعمل بمشورته ومساعدته ومعونته بكل الجهد، عشان ما أقولش أنا تأخرت بسبب تدبير ربنا بينما أكون أنا مقصر. يعني ربنا ما يسمحش لو في طالب مش بيذاكر وسقط وتأخر في التخرج سنة، يقول تأخيرة دي من عند ربنا؟ أنت اللي قصرت. طب هل ممكن ربنا يغير خطته؟ طبعا الله عارف كل شيء قبل أن يكون، لكن أحيانا تبقى إرادته ليا أنا اللي بعطلها. يعني زي ما قال لأورشليم: كم مرة أردت أن أجمع بنيكي ولم تريدوا. الله يريد أن جميع الناس يخلصون، لكن مش كل الناس بيخلصوا. فحتة برضو تدخل البشر بالطاعة أو عصيان هو ده اللي بيسبب أن الخطة تمشي أو تتعطل. عشان كده الإنسان المسيحي الحقيقي يسلم أموره في يد ربنا بثقة واطمئنان ويقول له: يا رب تكن مشيئتك في حياتي كما في السماء كذلك على الأرض. سؤال: هل المسيحية هي الطريق الوحيد للخلاص؟ وكيف نوضح ذلك بدون تعصب؟ كلمة تعصب يعني جهل، جاء من كلمة عصابة، يعني أنا حاطط على عيني عصابة ومش شايف وماشي في الضلمة وبلطش في الناس. فإحنا المسيحية ديانة فيها فهم وفيها فكر. ولاحظوا يا جماعة أن الإيمان المسيحي انتشر في العالم بحاجة اسمها الكرازة والتبشير. الكرازة هي أن أنا بقول للناس كلام يقبلوه أو ما يقبلوهوش، فانتشرت بالتعليم. والمسيح نفسه بدأ خدمته بالتعليم، وكان لقبه المعلم الصالح. وأرسل الروح القدس يعلمكم كل شيء ويذكركم بكل ما قلته لكم. يبقى المسيحية ديانة تعليم، والتعليم ما فيهوش إرغام. يعني المدرس اللي بيقف في فصل يشرح موضوع ممكن طلبة يفهموه وطلبة ما يفهموش، واللي مش فاهم ممكن يسأل عشان يفهم، أو ممكن يقولك أنا مش عايز أفهم، يعني هو كسلان إنه يفهم.
وهكتفي بالدروس دي اللي أنا فاهمها هتنجح، ويطلع الحركرك وينجح. لكن في واحد تاني قاوح، في حد بقى مقتنع وفي حد مش مقتنع، واللي مش مقتنع ممكن يعديها عشان ينجح وخلاص. لكن في واحد مش مقتنع يقعد يقاوح مع أستاذه لغاية لما الأستاذ يفهمه الصح. فالتعليم فيه حرية، العقل يقبل أو لا يقبل، عنده ذكاء اللي يستوعب أو ذكاء قليل مش مستوعب، عنده نعمة من ربنا ولا هو رافض النعمة، عنده نور ولا هو مقفل الشبابيك. فالإيمان المسيحي انتشر بالتعليم مش بالعافية. وفي نفس الوقت المشاكل التي واجهت المسيحية منذ بدايتها حتى الآن هي مشاكل تعليمية. الهراطقة دول بيعلموا تعليم غير في الكنيسة، والردود على هذه المشاكل كان بالكتب والمجامع. أنا عايزكم تبقوا فخورين بالمسيحية. الفكر انتشر بالتعليم مش بالإجبار. المشاكل اللي واجهتنا مشاكل تعليمية، مواجهة هذه المشاكل ما كانش بالحروب ولكن كان بالكتب. القديس أثناسيوس كتب قد كده كتب في الرد على الأريوسية، وبعدين يتعمل مجمع، والمجمع معناه حوار، بناخد وندي ونتفاهم مع بعض من غير خناقة، وفي الآخر بنتفق لا احنا استلمنا كذا والكلام ده مش مظبوط. فبالتالي اللي بيقول كلام غير مظبوط قدامه حاجة من اتنين: إما يتبع الكلام المظبوط أو يخرج بره. مش بنقتله، يخرج بره ما يبقاش تبع الكنيسة. بعدين لما يخرج بره بيعمل طائفة، هو حر. الطائفة دي معناها في ناس مصدقاه، هم أحرار، بس تظل الكنيسة تقول الكلام ده مش مظبوط والكلام مظبوط كده. مفيش قهر، مفيش إرهاب فكري، مفيش تقاتل، مفيش حروب. إذا حصل بقى في التاريخ في أوروبا حروب وحاجات زي دي مالناش دعوة بيها، دي حاجات انحرافات سلوكية ليست من تعليم المسيحية. طيب المسيحية أعلنت بقى عن المسيح اللي هو الله الظاهر في الجسد، ليس بأحد غيره الخلاص، ليس اسم آخر تحت السماء قد أعطي بين الناس به ينبغي أن نخلص. فإحنا بنقول المعلومة دي للناس ما فيهاش تعصب. اللي مصدق أهلا وسهلا، مش مصدق هو حر، هو الخسران. ودي طريقة المسيح لما كان يتكلم ويقول من له أذن للسمع فليسمع، يقول من استطاع أن يقبل فليقبل. وبولس الرسول قال ما تغلبش نفسك، الإيمان ليس للجميع، اللي مش عايز هو حر. التعصب بقى ان انا لا بضطهد الاخر اللي هو مش مؤمن بنفس ايماني وبذله، وممكن جدا اهينه وازدري بيه. طب ما ده مش مظبوط. انت اظهر ايمانك بتعليم نقي وجميل ومنور، وتتوقع ان في ناس تصدق وناس ما تصدقش. البرنامج اللي احنا قاعدين فيه دلوقتي ممكن حد يعدي عليه يروح معديه يقول لك لا الراجل ده بحبوش، انت حر. في واحد يقول لك طب ما نسمع بيقولوا ايه، وبعدين يقول لك طب ما هو بيقولوا كلام عدل اهو، استنى بقى اشوف الحلقات اللي فاتت واشوف ايه من. واحد تاني يقول لا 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 دول فزلكه وفلسفه وكلام ملوش معنى. كل واحد حر يقبل او ما يقبلش. هي حقيقه منوره، واللي عايزها بياخدها، مش عايزها هو رافض. ودي جت في الانجيل فيه حكايه الحياه، والحياة كانت نور الناس والنور أضاء في الظلمة الظلمة لم تدركه. يعني اللي عايش في الظلام مش عايز. عشان كده قال هذه هي الدينونة، أن النور قد جاء إلى العالم وأحب الناس الظلم أكثر من النور لأن أعمالهم كانت شريرة. فالناس هي اللي بترفض. إلى اللقاء في حلقة قادمة بنعمة ربنا، لإلهنا المجد الدائم إلى الأبد آمين.